معروف أنه خيبر هي لها علاقة قوية بالدين وعلاقة قوية بما تم ذكره ومتعارف عليه لدى الجميع، بأنها يعني لها علاقة وطيدة بالرسول صلى الله عليه وسلم، وأيضا لها علاقة قوية بالتاريخ والحضارة، فهي جمعت كل هذه الأشياء في مكان واحد، فلذلك سببت أو جذبت كثير من السياح لهذا المكان. يعني الحقيقة ما هو بس لي أنا، لكل المجتمع. الأمر بالنسبة لي يعتبر نقلة نوعية، يعتبر شيء كنا ننتظره من زمان. أنا بحكم اهتمامي في البحث وفي خيبر والسياحة يعني من أكثر من 20 عام وحنا ننتظر مثل هذه اللحظة هذه، فالحقيقة نعتبرها نقلة نوعية. والآن احنا فخورين جدا بأن خيبر مدينة عربية من قبل الإسلام وما بعد الإسلام وحتى اليوم، وفخورين جدا بأننا مسلمين، وفخورين جدا بأن غزوة خيبر حدثت من ضمن الغزوات التاريخية الرئيسية في عصر النبوة الأولى. أنا أعتقد أن يفترض أن نسلط الضوء على خيبر كمنطقة تاريخية تعود جذورها إلى فترات ما قبل التاريخ، بما في ذلك الفترة اللي كانت اللي صار فيها اليهود.